انتوا متاكدين ان ده السكشن بتاع ب 10 جنيه يا جماعه؟ قولوا اه. متاكدين؟ والله. يعني كل ده ب 10 جنيه؟ اتكل على الله. جايه ما انا من اخر الدنيا علشان اشوف ايه هو ب 10 جنيه ده. دي اول قطعه معانا ب 10 جنيه. دي ايه؟ دي زارا. زارا على فكره دي تنفع ميني دريس سواريه، وتنفع بلوزه سواريه واو، ينفع تلبسيها في فرح ابنك عادي، وجايباها ب 10 جنيه وكتمي على حمات البيت عادي، ينفع ما تعرفيهاش. ادي اول قطعه معانا هنا عند سندريلا ب 10 جنيه. اتش اند ام ده يا جماعه برده ب 10 جنيه. لا انا عايزه القاضي تعلى. ده ب 10 جنيه يبقى ب 10 جنيه. اتش اند ام قطن خطير ده. بصوا بقى هنا بكام؟ ب 10 جنيه بدل مثلا 500 600 جنيه في اتش اند ام، ومحدش يمنشن المحل بتاعهم. طيب بري مارك دي اللي بالتيكت برده ب 10 جنيه. عشان خاطر عيونك بس. عشان خاطر عيوني يا جماعه برده دي كمان ب 10 جنيه. الكروب توب ده الخطير ده برده هيكون هنا عند سندريلا ب 10 جنيه. اوريكم ايه ولا ايه؟ خلاص بقى ده قالوا لي كل حاجه هنا ب 10 جنيه. بصوا الشميز ده هيكون ب 10 جنيه، وده كمان ب 10 جنيه. لا انتوا تيجوا بقى وتنقوا براحتكم.